ألذ واسهل حشوه يمكن لك تعمري بها البطبوط، كتجي بنينه خطيرة في المذاق ما تشبعيش منها. عندي ثلاثة البيضات مسلوقين مقطعين، زدت لهم maïs وكنزيد لهم الزيتون وال cornichon وزدت حتى الطون اللي بالزيت، انا صفيت الزيت درت فقط الطون، وكندير جوج معالق كبار ديال المايونيز، كنزيد الملحة والابزار وكنخلط كامل المكونات مع بعضياتها. كتكون هذا هو الحشوه زوينة بزاف ولذيذه. صافي كنجيب البطيبيطات ديالي اللي كيجيو رائعين كما كتشوفوا معايا. غادي نحل لكم وحده تشوفوا راه كتجي خاوية من الداخل. الا بغيتوا الطريقة ديال العجينة راها ناجحة 100%. الا ما كانش يصدق معاك فقط تبعي الطريقة، راني حطيتها في الفيديو اللي قبل هذا. وصفه ناجحة 100%، غينجح معاك مع السر باش يجيوكم منفوخين ويجيو خاويين من الداخل. صافي كنعمرهم بالسلطة من الداخل كما كتشوفوا معايا. انا ما درتش المايونيز لان الحشوه فيها المايونيز. صافي وكديروا الحشوه وبالصحه والراحة، راه كيجيو خطيرين في المذاق.